مرثية بقلم الأخ أكرم حزام فاضل الماس، رثاء وتعزية بعد وفاة أخيه فقيد الوطن المرحوم نايف حزام فاضل الماس، من أبناء الشعر مديرية النادرة قرية بيت الماس رحمة الله تخشاه وأسكنه فسيح جناته، يعزي بها نفسه وأخوانه صقر حزام الماس وفارس حزام الماس وفاضل حزام الماس وربعه من بيت الماس خاصة، والشعر والمنطقة الوسطى عامة. أداء الشاعر الكرار عطيفة. يا موتي شليت الرجال الأكابر واستبديت في أخذ النشامة والأخيار. يا حنيني حنين هد الحيود الكواسر عنا شمام صبيح الدجا عزوات الجار. يا الله الحمد لك والشكر من طيب خاطر، الحمد لله احتصي من لسانها. يا الله الحمد لك والشكر من طيب خاطر، الحمد لله يا احتصي من لسانها والاقطار. يا ملبيني ذنوني ذبات حير في بطون الثلاث المظلمة ليل ونهار. واثني الحمد لك من قلبي راضي وصبر، صبر أيوب في سقمه ما تم والبلا جار. واسألك بالفلق والغشية ثم غفر، ضيفك اليوم نايب اسكن خيرات الدار. بالأسف والألم أرثيك والقلب حسر، يا هلال السماء أنعيك والدمع غزار. قاله أكرم حزام ذيبات ضايق وضاجر، سهر الليل واخوانه طاولين الأعمار. قال ذي صار بين الناس عايش مكابر، والحزن ينشر انجاب المحني بمنشار. بعد ما انصار عن ديرة بلاده مغادر، وعقب الفاجع حجم الخسارة والأضرار. بعد ما كان في فرقه وغربة مهاجر، عدو الشوق يشعل وسط جوفه كام النار. هزته لهفات اللقيا وجمع العشاير، والشغف بالحاشا والشوق كالسايل جرار. بينما كان في لحظة طريق المسافر، ودع الفاني من قبل ما يوصل الدار. بعد جهد الطاويل والأجهزة والكوادر، والموانع للدفعات والمآسي والأخطار. دون ما الموت يخطر شيء على بال زاير، أو ترك للي فرصة ولا سابق انذار. بينما كانت الرحلة تزف البشاير، أصبح العكس وامسى الوضع تلف ومنهار. يا موتي شليت الرجال الأكابر، واستبديت في أخذ النشامة والأخيار. يا حنيني حنين هد الحيود الكواسر، عنا شمام صبيح الدجا عزوات الجار. صار نايب حزام الطرف
الليث كسر بين قمضاه وطرفة عيني من بين نسار. راح أخير وازحي ظهري في جميع المخاطر، سيفي الصارم المسلول ذي كان بتار. يا ندمه وجرحي وسط الأضلاع غاير، عالفقد ذي راح اليا ليت للعمر تكرار. راح أخينا وايب القرن الجليل المعاصر، ذي بوسط الحنايا كان له عز وكبار. له في نفسي عالك يا حيدي شامخ وعاصر، جاله الموت في عز الشباب والازهار. يا حسبه عليك يا دار علي وعامر، يوم شفتك امام عيني تهوى وتنهار. والحزن هود صدري في طاعوني الخناجر، وانفجر مثل ما بركان موقوت وعصار. الله اكبر على الدنيا وعرش المظاهر، والحياة الغرورة والمفاتن والأوزار. جتني ايامها السوداء وويل الخساير، والليالي العاتمة بالمشقة والأسفار. الله المستعان من موقف أعمال بصاير، سقه الموت في كف المنايا والأقدار. قبل ما يوصل أهله كان عزم يجابر، قرية الجود نمران الميامين الأحرار. قرية الموجد والتاريخ ماضي وحاضر، في رحيل ركنها خالد ومقدامها البار. واحسن الله العزا تحت الثرى والمقابر، في بطون اللحد كانت ماشيئة وقدار. وانطوي الصبحات الفرحة بحزن المشاعر، في رحاب الشعر والنادرة واهل عمار. والأسى عمي بيت المسوى كل النواظر، وارتدت قرياته ثوب الحزن كره وجبار. قرية الماس مع حريب الوفا والمنابر، دي لهم قادر في عز القبايل ومقدار. دي لهم صيتي بالمقدار والعز عامر، كرمة الضيف والمضياف كالغيث مدرار. من لوائب بيتي جاني الكرم والمفاخر، من شعر ابن حمير الملبين الانصار. يا فقيد الوطن حيرت كل المساطر، واصبح العواقل من فرقك تايه ومحتار. موتك ابكى المدمع والموهج والضماير، وانزل الحزن في كل المضارب والامصار. جعلت الخلد يا نايف وزين المناظر، جعلها لك وحور العين في ظل الانهار. والعزال الجامع في فقد عز المخابر، والمواساة كافى ما قدر الله واختار. والصلاة تبلغك يا خير طيب وطاهر، يا ختام الرسل ما شنيت السحب الامطار.